أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله. سبحان وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله. سبحان وأطعنا الله ورسوله إنما يريد إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت. إنما يريد إنما يريد الله. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. إنما يريد ويطهركم تطهيرا. سبحان إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
سبحان الله سبحان الله. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله. سبحان الله. من آيات الله والحكمة. سبحان الله. إن الله كان لطيفا خبيرا. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. سبحان الله سبحان الله. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. سبحان الله. اللهم زد فزد. سبحان الله. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. سبحان الله. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. الله الله. سبحان الله. وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر.
سبحان الله سبحان الله فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر الله الله إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر جزاك الله سبحان إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر سبحان فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله سبحان الله. العظيم وصدق رسوله النبي الكريم سبحان الله جزاك الله